الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا حضرت النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله ونفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وأنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان وبعلومهم بأسرارهم ببركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة أرواح جميع الساداتنا صفية أينما كانوا وخلت أرواحهم بأن الله يعلي درجاتهم وينفعون بهم وبعلومهم وأسرارهم ويلحقون بهم في لطف وخير وعافية. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لصاحب الراتب الكبير القطب الشعير الحبيب عبد الله علوي الحداد يا علوي وعسره فروعه بأن الله جعل درجات في الجنة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لكافة عباد الله الصالحين ولوالدين ولكافة المسلمين إن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم في الجنة ويصلح الأمور المسلمين ويكفيهم شر المعدين ويتقبل منا ومنكم ويرزقنا وإياكم حسن الخاتمة عند الموت بخير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافي مزيده اللهم صل على محمد وعلى آله وأهله وبيته وسلم اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة والسبع المصاني أن تفتح لنا كل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك لأهله الخير وأن تغفر لنا بأعدياننا بأنفسنا بأهلنا بأولادنا وصحابنا من كل محنة وفتنة ويوس وشرير إنك ولي بكل خير ومتفضل بكل خير ومعد بكل خير يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا عالم سر منا لا تخطك ستر عنا وعافينا واعف عنا وكن لنا حيث كنا يا ربي يا عالم الحال إليك واجهت كل عمال فمن علينا بالإقبال وكن لنا وصله البالي يا ربي يا رب الأرباب يعبدك فقيرك على الباب أتى وكذبت الأسباب مستدركا بعد ما بالا يا ربي إني أسألك العفو وعني ولم يخيب فيك ظني يا مالك الملك يا والي يا ربي يا خير يا كافي واحلل علينا العافي وليس شيء ثم خافي عليك تفضيل عدمال يا ربي أنت نسيري فلكين كل خيري واجعل جنانك مصيري وهدى بالإيمان والآجال يا ربي هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معنونتك الحسنى لنا مددا يا ربي هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معنونتك الحسنى لنا مددا
يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معنونتك الحسنى لنا مددا يا حي يا قيوم واحي القلوب تحيا واصلح لنا الأعمال في الدين والدنيا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.